السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم سنتعرف على درس آخر وهو المتطابقات الهامة. المتطابقات الهامة. وفي هذا الدرس سنتعرف على مجموعة من القواعد ومن بين هذه القواعد القاعدة الأولى وهي التي تقول أن لدينا قاعدة A و B عددان حقيقيان، أي أن A زائد B الكل أس 2 يساوي A أس 2 زائد 2 AB زائد B أس 2. غنعطيكم مثال باش تفهموا أكثر هذه المتطابقة الهامة. نقرب لكم باش تشوفوا مزيان القاعدة. مثال، نعطيكم مثال باش تفهموا أكثر. مثال كيقول النشر، نديرو النشر مثلا. النشر لدينا جذر 2 مثلا زائد جذر 5 الكل أس 2. هادي نعوضوها بالأ وهادي نعوضوها بالبي وغادي نحسبو أ أس 2 يعني جذر 2 أس 2 زائد 2 في أ في جذر 2 يعني في بي جذر 5 زائد بي أس 2 بي أس 2 يعني جذر 5 الكل أس 2. ونحسبو جذر 2 الكل أس 2 كتساوي 2 زائد جذر 2 في جذر 5 يساوي 10 يعني في 2 يساوي 2 جذر 10 زائد 5. 2 زائد 5 يساوي 7 زائد 2 جذر 10. هذه هي المثال ديالنا. وندوزو للمثال الثاني اللي هو التعميل، يعني العكس، نحولو من هنايا لهنا. كنا درنا النشر يعني نشرنا هاد العملية، ودابا غنديرو العكس من هنا لهنا. تعميل لدينا أ أس 2 زائد 2 أ زائد 1 يساوي أ أس 2. غادي تجيكم شوية غريبة، شوفوا معايا. إذا غنديرو أ أس 2 زائد 2 أ في 1، يعني بحال هنا عندنا في وهنا في زائد 1 أس 2. واحد هي أس 2 هي 1. ودابا نقدروا نقولوا بحال اللي عندنا هنايا 2 في أ في 1 زائد 1 أس 2 وهنا عندنا أ. إذا يساوي أ زائد 1 أ زائد ب أ زائد 1 الكل أس 2. هذا هو المثال ديالنا. غادي نعطيكم تمرين حول هذا التمرين، حول هذه القاعدة ديالنا باش تفهموها أكثر. غادي نخليكم تشوفوا مزيان انه هادشي ما فيش صعوبة بزاف. وغندوزو للتمرين الان. التمرين كيقول انشر ما يلي. انشر ما يلي. انشر ما يلي. العملية الأولى اللي هي نقرب لكم العملية باش تشوفوها أكثر، باش نخليكم تركزوا معايا. 2 جذر 3 2 جذر 3 بين قوسين زائد جذر 2
لكل أس 2 زائد 5 جذر 3 زائد 7 جذر 2 لكل أس 2. يعني هذه بوحدها وهذه بوحدها ونفس القاعدة، نطبقوا القاعدة ديالنا، والقاعدة ديالنا دائما خاصها تكون أمامنا بالشكل التالي. كنشوفوا في القاعدة وكنطبقوا في التمرين. إذن نجاوبوا على التمرين ديالنا. انا خليت لكم الوقت انكم تفكروا اكثر في هذه العمليه باش انا ندير لكم التصحيح ديالها. يساوي، اذا نصحوا التمرين، يساوي 2 جذر 3 لكل أس 2 ونفتحوا قوس كبير أي معقوفة زائد 2 في جذر 2 في جذر 3. عفوا، أنه هنايا نضربو 2 في جذر 2 في 2 جذر 3، هادي وهادي، في زائد عفوا جذر 2 لكل أس 2 ونسدو المعقوفة ونديرو زائد هذا، ومن بعد غنفتحو معقوفة أخرى وقوس صغير ونديرو 5 جذر 3 لكل أس 2 زائد 2 في 5 جذر 3 في 7 جذر 2 وغنديرو زائد بحال هكا، وغنديرو زائد 7 جذر 2 الكل أس 2 ونسدو المعقوفة ديالنا على هذا الشكل هذا. ونخليكم تسمعوا في التمرين مزيان. ندوزو التالي. يساوي، نفتحو المعقوفة وغادي نعطيو هنايا 2 جذر 3 لكل أس 2، يعني نقدروا نديرو 2 أس 2 في 3 جذر 3 أس 2 بوحدهم، إذا غيكون غلط. غنديرو 2 أس 2 يساوي 4 و جذر 3 أس 2 كيساوي 3، يعني في 3 زائد 2 في جذر 2 في 2 جذر 3. جذر 2 في جذر 3 كيساوي جذر 6، يعني جذر 6 وجذر 6 في جذر في 2 إلا حولناها لجذر كتعطينا 4. 6 في جذر 4 كيعطينا جذر 24، يعني كنديرو جذر 24 زائد 2 كنسدو المعقوفة زائد كنحلو المعقوفة ديالنا 5 نديرو نفس الطريقة هنايا اللي درنا هنا مع 2 جذر 3. 5 في 5 أس 2 هي 25 في 3، نحيدو لها الجذر، زائد 2 5 في 7 في 5 جذر 3 في 7 جذر 2. 3 في 2 هي 3 في 2 هي 6، يعني جذر 6، و5 في 7 هي 30، يعني في 30 جذر 6 زائد 7 في 7 أس 2 هي 49 في 2. نزيدو المعقوفة ونحسبو. يساوي، غنخليكم تشوفوا مزيان التمرين، ها هو. يساوي، نفتحو المعقوفة،
يساوي 4 في 3 يساوي 12 زائد 2 في 2 جذر 24 زائد 2 زائد 25 في 3 غنديروها في الوسخ كيعطينا 25 في 3 15 كتعطينا 75 زائد 2 في 30 كيعطينا 60 جذر 6 2 في 3 هي هذيك جذر 6 زائد 49 في 2 اللي هي 49 في 2 حسبوها في الآلة الحاسبة غتعطيكم 98 نسد المعقوفة يساوي 12 زائد 2 كيساوي 14 زائد 2 جذر 24 زائد كندخلو هاد زائد هنايا زائد 75 زائد 98 كيعطينا نحسبوها 98 زائد 49 عفوا 75 13 173 يساوي 187 زائد 187 زائد 2 جذر 24 هذا هو المجموع ديالنا الأخير. كما كتلاحظوا التمرين نخليكم تشوفوا التمرين مزيان. التمرين شويه غتبقاو تخلطوا فيه، لكن اذا تمعنتو مزيان غادي تلقاوه ساهل. وندوزو للقاعده الثانيه أي المتطابقه الثانيه، وهي القاعده الثانيه هي مربع فرق عددين. مربع فرق عددين، نقلبوا الورقه وغادي ندير لكم مربع فرق عددين، اي بلاصه ما نديرو ا زائد بي غنديرو ا ناقص بي و ا ناقص بي الكل اس 2. يعني ما غتغيرش شي حاجه بزاف، يعني ا اس 2 ناقص 2 ا بي زائد ا بي اس 2. هذه هي القاعده ديالنا. ونعطيكم مثال 3 جذر 7 ناقص جذر 5 الكل أس 2 يساوي 3 جذر 7 يساوي الكل أس 2. نطبقوا نفس القاعدة، 2 في 3 جذر 7 في جذر 5 زائد جذر 5 الكل أس 2. نديرو نحسبو 3 أس 2 هي 9. 9 في 7 يساوي 63 ناقص 2 جذر 7 في جذر 5 هي جذر 35. 6 جذر 35 زائد 5. إذن 63 زائد 5 هي 68 ناقص 6 جذر 35. هذا هو المثال ديالنا. ندوزو للتمرين. كل قاعدة فيها تمرين.
والتمرين يقول عندك هنايا 2 - 3 ناقص 5 - 2 الكل أس 2 زائد 3 - 2 ناقص 4 - 3 الكل أس 2 يساوي، ناخدو 2 - 3 الكل أس 2 ناقص 2 في 2 - 3 في 5 - 2 نديرو زائد حيت عندنا هنا زائد ما غيتغير والو، زائد زائد 5 - 2 الكل أس 2 يعني بي هو هذا كيمثل لينا بي. كنديرو زائد يعني 3 - 2 الكل أس 2 ناقص 2 في 3 - 2 في 4 - 3 في 4 - 3 الكل أس 2. إذا غتلاحظوا معايا ما قدنيش الإسباس هنايا، هذا هو. هذا هو التمرين ديالنا، وغنكملوا الحساب ديالنا. يساوي 12، يعني إذا قمنا بالحساب غتلقاو 12 ناقص 20 - 6. نتوما غتحاولوا تحسبوا مزيان، زائد 50 زائد 18 زائد ناقص 24 - 6 زائد 48 يساوي 12 زائد 50 زائد 18 زائد 48 يساوي 128 ناقص ناقص مع ناقص 44 - 6. هذا هو الحساب ديال هاد القاعدة. وغنتلاقاو، ديروا جيم وديروا ابوني باش يطلع لكم كل جديد ديالي لتمارين خاصه بالثالثه اعدادي ودروس غادي تهمكم جدا. وهاد الدروس هادو غادي تحتاجهم في الموحد المحلي وغتنفعكم اكيد في مستقبلا. ديروا جيم وديروا ما تنساوش ديروا الابوني باش تشجعوني اكثر. وغتلقاوني في فيديو اخر غنكمل لكم مربع فرق عددين وغنتعرفوا على القاعده وغنديروا تمارين. والى اللقاء الى فيديو اخر.